أثبتنا أن الأنثى كما هي الحياة قد تنقلب بلحظة لتكون الموت. أولغا أحرقت شعبا كاملا انتقاما لزوجها. بوديكا أحرقت عاصمة الروم بهم انتقاما لابنتيها. جان دي كليسون فرنسية أعدموا زوجها فشكلت جيشا وحاربت فرنسا كلها. ديهيا حاربت الروم والعرب وانتصرت عليهم وحكمت شمال إفريقيا 35 عاما. جان دارك قادت الجيوش الفرنسية وهي في 17 من عمرها وأحرقها قومها حيا. أمينة ملكة إفريقية مسلمة قادت حروب شعبها لأكثر من 30 عاما. لا تدع تتمة هذا الفيديو تفوتك، فستجد قصصا تغير نظرتك للأنثى وتجعلك تتمهل كثيرا قبل أن تقترب من أطفالها أو حبيبها أو وطنها. أولغا أميرة الانتقام. أولغا أميرة من أصل بلغاري، تزوجها الأمير إيغو أمير كييف. جمعتهما علاقة حب ومودة عظيمة، كان نتاجها ابنهما سيفاتسولاف. ليشهد عام 945 فاجعة تقضي على سعادة هذه الأسرة، حيث أسرت قبيلة الديرفليان الأمير إيغو، وهي قبيلة كان الأمير يفرض عليها أتاوة مقابل حمايته لها. وفي ذلك العام أعاد جمع الأتاوة منها مرتين، فاستاء أهل القبيلة واختطفوه. قتلوه بطريقة وحشية وقاسية جدا، إذ ربطوه بين شجرتين بعد أن جعلوهما تنحنيان، ثم أفلتوا الشجرتين لينشطر جسده إلى نصفين وتتناثر أشلاؤه. جرح مشتعل. مقتل إيغور ترك أثراً كبيراً في نفس أولغا، التي آلت الإمارة إليها بالوصاية على ابنها الأمير، وأتيحت لها الفرصة للانتقام، حيث طلب أحد نبلاء الديرفليان يدها للزواج طمعاً في السيطرة على إمارتها وضمها إلى قبيلته. وفي سبيل إقناعها بالزواج أرسل خيرة حكماء وعقلاء قبيلته، فأمرت حراسها بأخذهم ودفنهم أحياء، ثم أرسلت للأمير تخبره بأنها قبلت عرضه للزواج وتستأذنه في أن يبقى رسله عندها لبضع الأيام لينشروا الخبر بين أهل بلدها ولتكرم وفادتهم. وأخبرته أنها تريد أن تقيم عزاء مهيبا لزوجها السابق قبل أن يعلنا زواجهما رسميا، وطلبت منه أن يرسل لها رجالا وجنودا أقوياء لتتباهى بهم بين أهل إمارتها. فاستجاب الأمير وأرسل لها 5000 رجلا من أقوى جنوده وأشدهم ومن خيرة رجال قبيلته، ولما رأتهم استضافتهم ثم حبستهم وأحرقتهم جميعاً. أميرة الانتقام. أمير الديرفليان، القبيلة التي كانت تشتهر بتربية الحمام وإنتاج العسل، علم بما وقع لجنوده وخيرة شعبه ورجاله، فأيقن هدف أولغا التي لم تمنحه الوقت للتصرف أو الرد، إذ توجهت مباشرة بجيشها وحاصرت قبيلته، حتى طلب الديرفليان العفو والصفح منها مقابل كل ما ينتجوه من العسل. فوافقت شريطة أن يجلب لها مع العسل 3 حمامات من كل بيت في إمارته، فاستجابوا لها ونفذوا طلبها الذي رأوه ثمناً هيناً يفتدون به أرواحهم، وأحضروا لها الحمام وعادوا لبيوتهم المبنية من الحطب والخشب، لتنهي أولغا الفصل الأخير من خطة انتقامها بربط خيط طويل بأرجل الحمام، وفي آخره وضعت قطعة قماش مغموسة في وقود، أشعلتها وتركت الحمام يعود إلى أعشاشهم لتلتهم النيران كل بيوت القبيلة. ووقفت هي وجنودها لتقتل الهاربين منهم واحداً واحد، أما الناجون من القتل والحرق فأخذتهم عبيداً لها، لتكون أولغا بذلك قد قتلت شعباً بأكمله انتقاماً لزوجها.
ولتسطر بذلك قصة أميرة الانتقام، بطلة أكثر صور الانتقام الأنثوي ضراوة. بوديكا أشرس محاربة في التاريخ، قامتها ممشوقة ونظراتها كأنها تطعنك، صوتها قاس وجهوري، شعرها الأحمر الكثيف يتراقص على خصرها، قلادتها الكبيرة الذهبية حول رقبتها، وعباءتها الصوفية المثبتة بدبوس مزخرف. هكذا وصف الكاتب كاسيوس ديو المحاربة بوديكا، وهو باحث روماني أرخ مع زميله تاسيتوس للمعارك التي خاضتها المرأة المتمردة بوديكا بريطانية الأصل. ويقال إن اسمها هذا ما هو إلا لقب يعني النصر. عاشت في جنوب شرق إنجلترا، وأسر جمالها زعيم حاكم قبائل الأيسينيين واسمه براسوتاغوس فتزوجها، وكانت قبيلته تعيش في منطقة نورفولك، حيث حكم شعبه بالإنابة على الإمبراطور الروماني، إذ كان الرومان آنذاك يحتلون بريطانيا. لكن الإمبراطور منحه استقلال قبيلته مقابل ضمان ولائه وانصياعه الكامل، وقد منحه الإمبراطور الروماني شبه استقلال بشعبه. براسوتاغوس وبوديغا أنجب ابنتين تعلق بهما الأب كثيرا، حتى أنه أوصى بنصف ثروته لهما، أما النصف الآخر فمنحه للإمبراطور الروماني نيرو، ظنا منه أنه بذلك يحمي بناته من سطوة الإمبراطور وجبروته. لكن حدس الأب لم يصدق في هذا الأمر بتاتا، لتبدأ كارثة بوديكا إثر وفاة زوجها. العدو الغاشم. ما أن توفي براسوتاغوس حتى توجه الرومان إلى القبيلة فاقتحموا قصر بوديكا ونهبوا كل ما استطاعوا أخذه منه، وساقوا أقارب براسوتاغوس وعائلته وعبيدا لهم، كما أفرغوا القبيلة من كل الزعماء والرجال ذوي المكانة، ثم ساقوا بوديكا وبناتها فجلدوهن وآذوهن، واعتدوا على الشابتين أمام أمهما وأمام القبيلة كلها. ولم يكن هذا الاعتداء على الملكة وبناتها حدثا عاديا بالنسبة للأيسينيين، فبوديغا بالنسبة إليهم ليست ملكة أو زوجة الحاكم وأم ابنتيه فقط، بل كانوا يعدونها كاهنة تجسد آلهتهم أندارست. بذلك كانت الفظائع التي ارتكبها الرومان انتهاكا لكرامة الشعب الأيسيني وآلهته وملكته وزعمائه، وتلك الأفعال لم يتوقع الرومان أبدا أنها لن تمر بسلام، بل إن أي رد توقعوه كان أقل بكثير من الانتقام الذي واجهتهم به هذه المرأة التي استضعفوها. الأم المنتقمة. ترك الرومان القبيلة مدمرة وأهلها يتجرعون مرار هذا العدوان الغاشم، لكن الأنثى الجريحة لم تستسلم لهذه الهزيمة، بل نفضت الغبار عن جسدها المتعب وبنت من آلامها حقدا، وأقسمت على الثأر لكرامتها وكرامة ابنتيها وكرامة شعبها، فشكلت حلفا مع قبيلة ترينوفانتس جارتها الجنوبية، والتي كانت قد عاشت تجربة مريرة شبيهة بتجربة الشعب الأيسيني، فكانت كراهية الرومان والإمبراطور الروماني تجري في عروقهم، لتبدأ بعد ذلك مرحلة الانتقام، إذ انتهزت بوديغا فرصة انشغال الرومان بحملاتهم على حدود بريطانيا الغربية، وانطلقت بجيشها لتدمير قلب الإمبراطورية الرومانية في ثورة مفاجئة لم يكن الرومان ليتوقعوها أبدا، ما ساهم في نجاح حملة بوديغا على عاصمة الرومان في بريطانيا، واستطاعت الاستيلاء عليها، ولم ترحم منهم أحدا، حتى من لجأوا للمعابد لحقت بهم ونالهم غضبها وانتقامها. ووصف الباحثون انتقام البريطانيين الأصليين أي بوديغا وجيشها من الرومان بأنه أفظع انتقام بالتاريخ، حيث اكتشفت بعد أعوام طبقات محترقة في الأرض يتراوح عمقها بين السنتيمترات ونصف المتر، تدل على آثار حرق المدينة بالرومان من قبل بوديغا وشعبها. ولم يسلم من انتقامهم نساء أو رجال، بل اعتدوا عليهم بالمثل وأكثر ومثلوا بأجسادهم. ولم تغادر بوديغا لندن إلا وهي عبارة عن لهيب نار مشتعل، نظرت إليها مبتسمة وغادرت، وكأن النار التي في قلبها خرجت وأحرقت الرومان.
لكن جرحها لم يشفى وبحاجة إلى المزيد، فانطلقت بجيشها نحو كولشستر، المدينة التي عرفت آنذاك بتعاونها الكامل مع الاحتلال الروماني رغم أن أهلها بريطانيين، وانتهت منها لتبيد مدينة سانت ألبانز أيضا، ولم تتوقف حتى بلغت حصيلة انتقامها 70,000 من الرومان وحلفائهم، واستمرت في حروبها ضد الإمبراطورية الرومانية حتى وفاتها. يختلف الباحثان الذين ذكرا سيرة بوديغا حول نهايتها، إذ يؤكد تاسيتوس أنها أنهت حياتها بتجرع السم، أما كاسيوس ديو فيقول أنها ماتت بعد أن أصابها مرض عضال، ولم يذكر التاريخ ابنتيها أبدا من بعدها. أما قبيلتها وشعبها فقد حشد الرومان ضدهم ودمروا أراضيهم في حملة إبادة جماعية عبرت عن مدى الأذى الذي سببته الهزيمة في قلوب هؤلاء، خاصة أن من هزمتهم وحطمت أسطورة جنودهم وأحرقت عاصمتهم بهم كانت امرأة أثبتت أن الأنثى القادرة على منح الحياة قد تتحول يوما إلى بشر بهيئة موت قادم. جان دي كليسون، أرملة فرنسا المنتقمة. عام 1300 في بلدة فرنسية اسمها بيليفيل سورفي ولدت جان، وكان والدها الوريث الوحيد لعائلة دي بيليفيل الثرية، وما لبث أن توفي وهي لم تتجاوز 3 من عمرها لترث جان أموال العائلة كلها. وفي 12 من عمرها تزوجت جيفري دي شاتوبراين، وكان شابا في 19 من عمره من نبلاء بريطاني، وانتهى هذا الزواج بموت جيفري لتتزوج جان بعد وفاته بعامين، لكن زواجها الثاني لم يستمر طويلا هذه المرة لأن البابا يوحنا الثاني والعشرين أمر بإلغائه. عام 1330 شهد الزواج الثالث لجان، وكان من أوليفيه دي كليسون الرابع أحد نبلاء بريطاني أيضا، وهذه المرة كان زواجها مفعما بالحب والسعادة وأثمر ب5 أطفال. لكن سعادة جان وزوجها لم تستمر طويلا، إذ اندلعت عام 1342 حرب بين إنجلترا وفرنسا، وانضم أوليفيه إلى جيش بلاده ضمن مجموعة لوردات ليدافعوا عن مدينتهم تحت لواء الدوق تشارلز دي بلو. واستطاع الإنجليز أسر عدد من النبلاء ومن بينهم أوليفيه، إلى أن تم توقيع اتفاقية بين الإنجليز والفرنسيين أطلق بموجبها سراح أوليفيه واللوردات الآخرين مقابل فدية. لكن الدوق تشارلز اتهم أوليفيه ورفاقه بالخيانة وبأنهم سلموا المدينة للإنجليز، فاستدرجهم بذريعة احتفال أقامه على شرفهم ليأمر جنوده بسحب أوليفيه و15 من النبلاء نحو باريس، حيث قطع رؤوسهم ثم أرسلها لتعلق في مدينة نانت بينما علقت أجسادهم في باريس. جنون الانتقام. أول ما فعلته جان عندما علمت بخبر إعدام زوجها أن اصطحبت ابنيها غيوم وأوليفيه الخامس ليشاهدوا رأس أبيهم المعلق، وأخبرتهم أن ملك فرنسا وتشارلز دي بلو هم من قتله، ثم أقسمت على الانتقام من الدوق والملك شر انتقام، فباعت كل ما تملك وجمعت المخلصين لزوجها وللنبلاء الذين كانوا معه، واتجهت إلى قلعة غالو أحد رجال الدوق المخلصين، ولم يكن خبر الإعدام حينها قد وصله، فاستقبلها ومن معها وأدخلهم قلعته لتستولي جان على القلعة وتأخذ منها كل ثمين، بعد أن قتلت غالو وأغلب رجاله وتركت بعضهم ليروا ما حدث. بعد ذلك اشترت جان 3 سفن حربية وانطلقت بها صوب المنطقة البحرية الفاصلة بين فرنسا وإنجلترا لتمارس القرصنة ضد السفن الفرنسية، بينما كانت تسمح للسفن الإنجليزية بالعبور. أيضا كانت تهاجم المدن الساحلية الفرنسية وتوصل المؤن لأساطيل الإنجليز الذين منحوها أراضٍ مطلة على بحر المانش. واستمرت جان على هذه الحال، وفي كل مرة تترك من ضحاياها شهودا ليرجعوا ويوصلوا الأخبار إلى الملك فيليب الذي مات قبل أن تأخذ بثأرها منه. وفي إحدى المعارك مع الفرنسيين غرقت سفينة جان ومات ابنها غليون، وتم إنقاذها مع ابنها أوليفيه بعد 5 أيام من الحادثة، ليقنعها أحد اللوردات الإنجليز بالزواج منه، فقبلت واستقرت مع زوجها في قلعة مطلة على بريطانيا، مكثت فيها حتى توفيت عام 1359
بعد أن أوصت ابنها أوليفيه بثأرها. وبالفعل صار أوليفيه محاربا وواجه الدوق تشارلز في معركة أوراي التي قتل فيها تشارلز وفقد أوليفيه عينه. وبعد الأخذ بثأر أبيه تصالح مع الفرنسيين الذين لقبوه بالجزار وعينوه في منصب مرموق بفرنسا، فأصبح ثاني رجل فيها بعد الملك. وعندما مات عام 1407 كان أغنى رجل في فرنسا، حتى أن ملكها لعام 1515 فرانسيس الأول كان من سلالة أوليفيه، أي أن دم لبوة بريطانيا المنتقمة كان يجري في عروق ملوك فرنسا منذ ذلك الوقت. تعالوا نتعرف إلى قصة الملكة ديهيا. ديهيا أو تيهيا كلمة تعني الجميلة في القاموس الأمازيغي. ولدت عام 585 ميلادية. خلفت زوجها إكسيل في الحكم بعد مقتله على يد القائد العربي حسان بن النعمان الذي قتله ثأرا لعقبة بن نافع. لتمسك ديهيا بزمام الأمور ويسارع الأمازيغ إلى مبايعتها مباشرة لتحكم شمال إفريقيا مدة 35 عاما، حيث شملت مملكتها تونس وشرق الجزائر وجزءا من ليبيا. كاهنة أم قائدة؟ ديهيا فارسة الأمازيغ التي لم يأتي بمثلها زمان. كانت تركب حصانا وتسعى بين القوم من الأوراس إلى طرابلس تحمل السلاح لتدافع عن أرض أجدادها. هكذا وصف ابن خلدون الملكة الأمازيغية التي قادت القبائل الأمازيغية لمواجهة الروم البيزنطيين ومن بعدهم العرب. ورغم أنها اعتلت عرش الأمازيغ وهي في عمر 95 عاما، لكنها قادت حملات عديدة ضد الروم الذين كانوا يحتلون جزءا كبيرا من الأراضي البربرية منذ أواخر القرن السادس الميلادي، واستطاعت فعلا استعادة أراضي البربر مكبدة الروم خسائر فادحة. وتوسعت مملكتها لتشمل الجزائر والمغرب وتونس وليبيا، واتخذت من مدينة خنشلة في الأوراس عاصمة لها. حروبها مع حسان بن النعمان. استطاعت ديهيا أن تلحق هزيمة كبيرة بالقائد المسلم حسان بن النعمان عام 693 ميلادية، وتمكنت من هزيمته وأخرجته وجيشه من تونس الحالية، ثم عاد للقائها في وادي مسكيانة لتنتهي الحرب مرة أخرى بتراجع حسان إلى غرب ليبيا. ويروى أنها أفرجت عن الأسرى المسلمين وكان عددهم 80 أسيرا، مع الإبقاء على واحد منهم فقط هو خالد بن يزيد القيسي الذي تبنته وأخذته للإقامة معها. بعد 5 أعوام من تراجع حسان بن النعمان قرر القائد المسلم استرداد الأراضي التي خسرها بعد أن أعاد تهيئة جيشه، وجاءه المدد من الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان. لكن ديهيا هذه المرة شعرت بعدم قدرتها على النصر، فاتبعت سياسة الأرض المحروقة، إذ كانت ترى أن خيرات الأراضي الأمازيغية هي الدافع لهجوم العرب عليها لتقرر القضاء على تلك الخيرات. فأمرت بقطع الأشجار وهدم الحصون وحرق المحاصيل من طرابلس إلى طنجة، الأمر الذي أغضب الأفارقة الذين بدأوا يعتقدون أن ملكتهم جنت. وكان اللقاء المصيري الذي انتهى بهزيمة ديهيا بفعل القوة الهائلة للجيوش العربية في معركة أطلق عليها اسم معركة بئر الكاهنة عام 712 ميلادية، وكان عمرها حينها 127 عاما، حيث قتلت الكاهنة وقطع رأسها وحمل إلى بغداد، بينما ألقيت جثتها في بئر ليطلق على تلك المنطقة اسم بئر الكاهنة. لم ينكر المؤرخون العرب والمسلمون رغم عداوتها للعرب وقتالها لهم حنكة وقوة وبأس هذه السيدة، بل إن أغلب أخبارها نقلت عن مؤرخين عرب، فقد رأوا أنها استطاعت كسب احترام العدو والصديق، لأنها كانت تدافع عن قضية شعبها التي آمنت بها. عذراء أورليان، أو كما يعرفها كثيرون خادمة أورليان، قديسة وثائرة وقائدة عسكرية وبطلة، قادت جيش بلادها واعتقلت وأعدمت حرقا، وأعيدت محاكمتها بعد موتها ب22 عاما. ولدت عام 1412 في فرنسا لعائلة فقيرة، وكان والداها مزارعين مستأجرين علماها المهارات المنزلية والخياطة ورعاية الحيوانات، وربياها على التقوى وحب الوطن، في عهد تورطت به فرنسا بحرب طويلة الأمد مع إنجلترا عرفت آنذاك بحرب 100 عام.
وهي في عمر 12. أشيع عن جان دارك أنها قديسة، وذلك بعد أول رؤية لها بأن قديسين وملائكة طلبوا منها إجلاء الإنجليز من البلاد. وفي 16 من عمرها شجعها قديسا القرية على لقاء الملك تشارلز السابع الذي كان آنذاك ينتظر تثبيته كملك شرعي. بالفعل نجحت جان دارك في لقاء الملك الذي لاحظ تأييد كل القرويين لها، فقدم لها الخيل والجنود وعينها قائدا للحامية وأرسلها إلى أراضي شينون. وبعد أن اتخذت هيئة الرجال وارتدت ملابسهم، اقتنع الملك أخيرا في تسليمها قيادة جيش معركة أورليان. المعركة الأولى والأخيرة. في عمر 17 منح الملك تشارلز جان دارك درعا خاصا وحصانا لتخوض معركة أورليان، ورغم إصابتها في المعركة أصرت على التواجد في الصفوف الأمامية كي تشجع الجنود على شن الهجوم النهائي ليحقق الفرنسيون بفضلها نصرا كبيرا على الإنجليز في أورليان. نهاية أسطورية. عام 1430 أمرها الملك تشارل بمواجهة الاعتداء البروغندي، لكن البروغنديين استطاعوا أسرها لعدة أشهر وبادلوها بعدها ب10,000 فرنك، وأعيدت إلى فرنسا حيث قامت الكنيسة ومسؤولوها بمحاكمتها ب70 تهمة، من ضمنها السحر ونشر البضع والتشبه بالرجال. وبعد استجوابها أكثر من 12 مرة تم حجزها في سجن عسكري، إلى أن دانتها المحكمة باختلاق البضع والتشبه بالرجال لتساق مكبلة إلى وسط المدينة وتحرق حية أمام حشد يقدر ب10,000 شخص. فجمع الناس رمادها ونشروه في نهر السين. وبعد 22 عاما من إعدامها أمر الملك تشارلز السابع بإعادة التحقيق رسميا بالتهم المنسوبة لجان دارك، وأثبت براءتها وأعلنها شهيدة ليعتبرها الفرنسيون قديسة وشفيعة لفرنسا. أمينة الملكة المحاربة. كانت أمينة تبلغ من العمر 16 عاما عندما ورث والدها باكو القوي عرش زازاو، وكانت الأكبر بين 3 أشقاء من العائلة المالكة. خلال حكم والدها شغلت أمينة نفسها في صقل مهاراتها القتالية، وبدأت في تعلم مسؤوليات المملكة برعاية من والدها من خلال احتكاكها اليومي مع كبار الشخصيات. على الرغم من أن عهد والدها تميز بالسلام، إلا أنها فضلت أن تتعلم المهارات العسكرية. بعدما توفي والدها عام 1566 استلم أخوها كرامة الحكم، وخاضت معه معارك كثيرة، كما عملت على نشر تعاليم الإسلام. حكم أخوها المنطقة حتى توفي بعد 10 سنوات. هنا كانت أمينة تشرف على الجيش وتدربه، فنالت احترام القادة والعسكريين، وأثبتت نفسها كرئيسة لسلاح الفرسان حتى قبل أن تحكم. لذلك لم تواجه صعوبات في استلام الحكم عن أخيها، حتى أنها بعد 3 أشهر فقط بدأت غزواتها العسكرية، وكانت على رأس الجيش تقود المعارك بنفسها. بررت غزوها للمناطق آنذاك أنها تريد تأمين الطرق لتجار زازاو وغيرهم من تجار الهوسا، فاحتلت كل المدن حتى كارفا في الشمال ونوبي في الجنوب، وسيطرت بذلك على المنطقة بأكملها، جنبا إلى جنب مع طرق التجارة المرتبطة بها التي تربط غرب السودان بمصر في الشرق ومالي في الشمال. مهندسة معمارية. لم تكن أمينة مجرد محاربة فقط، وإنما أيضا مهندسة معمارية، فقامت ببناء الجدران حول المدن التي غزتها من أجل حمايتها، وبعض الجدران ما زالت شاهدة حتى الآن على غزواتها، ويطلق عليها أسوار أمينة، وينسب إليها الفضل في إدخال الدروع المعدنية لأغراض الحرب، بما في ذلك الخوذ الحديدية. ويعتقد أنها هي من بدأت زراعة جوز الكولا في المنطقة التي حكمتها. حكمت أمينة لمدة 34 عاما، وتوفيت على صهوة جوادها في إحدى معاركها. يجادل البعض اليوم على أن أمينة مجرد أسطورة، لكن الجدران التي بنتها تشهد على ملكة محاربة وسعت مملكتها بشكل كبير من خلال الفتوحات. وذكر قصتها محمد بيلو في كتاب إنفاق الميسور في بلاد التكرور، الذي يعود تاريخه إلى عام 1836. لم تنجب أمينة في حياتها أطفالا، لكن يدعي الكثيرون أنهم من أحفاد أشقائها، وما زالت قبائل الهوسا إلى اليوم تحتفل ببراعة الملكة أمينة، ويتغنون بحياتها في أغنية فلكلورية تحمل اسمها. وهناك العديد من المؤسسات المختلفة التي تحمل اسمها في شمال نيجيريا،
بالإضافة إلى بناء تمثال على شرفها في المسرح الوطني للفنون في مدينة لاغوس. في عام 1995 عرض المسلسل الأمريكي الملكة المحاربة زينة، وهو مسلسل مستوحى من حياة أمينة. وأطلقت نتفليكس مؤخرا فيلم الملكة أمينة. هؤلاء النسوة المحاربات، وهل تعرف قصصا لنساء أخريات أثبتن القوة الحقيقية للأنثى؟